جايين حنا من ايطاليا، مقيمين في من ايطاليا. ايطاليا. مرحبا بك. هنا بلاصة عجبتك دابا بزاف في اكادير؟ عجبني البحر وعجبتني هاد البلاصة هادي. السلام عليكم. وعليكم السلام خويا. خويا، ممكن نسولك بعض الاسئله؟ كندير فيديوهات هكا في يوتيوب وفيسبوك، الا كان ممكن نسولك بعض الاسئله. مرحبا. شرفنا بعدا بالاسم ديالك. انا المرزوقي سعيد. وانت؟ وليد المرزوقي. الاب ديالك؟ اه، الاب ديالي. مرحبا. الله يبارك فيك. جايين حنا من ايطاليا، مقيمين في من ايطاليا. ايطاليا. مرحبا بك. حنا المكان ديالنا دابا في الدار البيضاء. هكاك الاقامه، يعني الاصل ديالكم من كازا؟ كازابلانكا، حيت كنجي عند عمتي. اه، العائلة ديالكم العائلة من ديالي. كازابلانكا. آه. اول مرة انت غتزور مدينة اكادير. السي سعيد، انت جيتي زرتينا في هذه المدينة ديال اكادير، يعني اول مرة قلتي لي كتجي للمدينة ديال اكادير. اول مرة كنجي لاكادير وكنمشي لمناطق اخرى. الحمد لله جيت هنا لاكادير البارح، عجبني الحال، مواليها زوينة المنطقة اللي جينا ليها اكادير، كل الناس موالين، الله يعمرها دار. هنا بلاصة عجبتك دابا بزاف في اكادير؟ عجبني البحر وعجبتني هاد البلاصة هادي. اكادير اوفلا والبحر ديال اكادير. والبحر زوين. وريهم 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 وريهم، كتبان اكادير من هنا. قول لي السي سعيد. خويا قول مرحبا. كاينين شي بلايص اخرين ناوي تقصدهم اللي جاي لاكادير؟ غنمشيو لهاد البلاصة اللي قلت لك دابا شوية. هاد تغازوت. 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 ندوزو فيها ان شاء الله اليوم، نتغداو فيها. إن شاء الله. ونجيو نكملوا النهار ديالنا هنا ان شاء الله. يعني اكادير ما عندك ما لا، تقول. لا، لا، زوينة، الله يعطيكم الصحة ويعطي المال الصحة. والناس ديال اكادير كيفاش جاوكم؟ ما نقولش لك زعما، نجي غنقول لك شي كلام ديال الكذوب ما كاينش، الله عمرها دار. ماليها مزيانين بخير، عجبني الحال، مزيان مزيان ياك مزيان. بعدا كلشي غادي يكون ديالهم. والسيد اللي دار معنا على السكنة الله يكثر خيرته، هو مزيان، والولد ديالو الله عمرها دار. الصراحة ما عندي ما نقول، زعما شي حاجة فيكم ما كاين ما نقول. الله يعطيك ان شاء الخير. الله غادي نزيدوا ان شاء الله، نطلعوا ان شاء الله الميرلفت، ندوزوا فيها النهار ديالنا. إيه، ميرلفت حتى هي راه بلاصة زوينة فيها ما يتشاف صراحة، حتى هي، والبحير تما زوين النار. السي وليد ياك؟ تا انت ناوي تبحر ان شاء الله غدا في انا ميرلفت؟ البحر حتى انا جاي. كيعجبك البحر ياك؟ انا ليا جاي على البحر، قال لي كاين زوين البحر. انا كندير فيديوهات هكا في يوتيوب وانستغرام، وبغيت غير نسولكم بعض الاسئلة وتجاوبوني الا كان ممكن. ما عندكمش مشكل؟ مرحبا، ما كاينش مشكل. بالنسبة لنتوما بعدا شرفوني براسكم، واش من اكادير ولا اول مرة غتزوروا اكادير؟ من النواحي ديال اكادير. من النواحي ديال اكادير. هكاك، هو اكادير وفلا، اكادير وفلا اول مرة غادي تطلعي ليها؟ اول مرة غنطلع ليه. كيفاش جاك يعني اكادير وفلا من بعد هاد الاصلاحات هادو اللي داروا فيه وهادشي، واش عجبك زعما، بان لك الفرق ولا بان لك هادشي عادي؟ بصراحة كاين فرق، واخا مرني جيت ليه اول مرة نجي ليه، ولكن على حسب التصور اللي كنشوف فيه زوين بصراحة، ما نمتش حيت جيت ليه، ما نمتش نهائيا، فيه ما يتشاف زعما زوين بزاف. يعني داكشي اللي كتشوفي في التصاور والفيديوهات هو اللي كاين في الواقع يعني؟ هو اللي كاين في الواقع بصراحة، ما ندمتش حيت جيت ليه. ياك بعدا. وهذا المنظر هذا اللي كيبان من هنا حتى هو زوين، كيفاش جاك هذا المنظر هذا؟ زوين يعني بزاف. كتنصحي الناس انهم يطلعوا لهاد البلاصة هذه ما غاديش يطلعوا يندموا. ليه، ما غاديش يندموا، يجيو اكادير وفلا. هكاك. زوين بزاف. ونسولك على واحد الحاجة، سمعتي بوجلود؟ كتعرف شنو هو بوجلود؟ عرفتيهم؟ عندك عليهم شي فكرة؟ ما حضرتيش هذا العام البوجلود؟ لا ما حضرتش اليوم، ولكن ناوي العام الجاي نحضر اليوم نشوف. ان شاء الله. لا ما تسنى حتى العام الجاي، غدا راه كاين واحد الكرنفال كاين هنايا في ال centre-ville هنا في اكادير، من الولايات تقريبا غادي يبدا كرنفال ديال بوجلود، وغادي يكونوا فيه بزاف ديال الفرق غادي يشاركوا. انت إن شاء قلت لي الله. ما كنتيش عارف اشنو هو بوجلود، يعني الثقافة ديال اكادير. الا بغيتي تحضر يعني، والناس اللي كيتفرجوا فينا حتى هما، يعني اللي بغى يحضر معنا فغدا راه كاين كرنفال ديال بوجلود غادي يتنظم ان شاء الله في ال centre-ville ديال اكادير، والا بغيتي تحضروا غادي يكونوا يعني شي حوايج اللي زوينين ديال بصح. هذا العام بزاف راه تطور، يعني المهرجان غادي يكون ناضي ديال بصح. ان شاء الله. غادي تحضر معنا السي غادي وليد نحضر. ان شاء الله. مرحبا بكم. ان شاء الله خويا. مرحبا، إن شاء الله. متشرفين. شكرا سي لك سعيد. اخويا، الله يحفظك. وبالنسبة للفكرة ديال بوجلود شنو كتقولي عليها انت؟ بصراحة ما عنديش شي فكرة عليه. ما عندكش يعني حتى شي فكرة على بوجلود حيت ما كيعجبنيش. هكا انت من اكادير ولكن ما من اكادير ولكن ما كيعجبنيش. ما كيعجبكش الثقافة ديال ما بوجلود كيعجبنيش، نهائياً. هذا ديال بوجلود، ولكن بصراحة زوين، زوين. زوين الناس وما إلا جا كيعجبنيش. ما كيعجبنيش انا، ولكن يقدر الناس الاخرين يعجبهم، غير يجيو ليه غيعجبهم بزاف. كاينين الناس هكا يعني كما قلت لك، كما كنقول لكم ديما، يعني الاراء راه تختلف، يعني كاين بنادم اللي من اكادير وما كيعجبوش هذا الشيء ديال بوجلود وكيجي في شكل، وكاين عاوتاني بنادم اللي ماشي اصلا من اكادير وماشي ولد اكادير ولكن كتجي الثقافة ديال بوجلود يعني شي حاجة اللي واعرة بزاف. يعني الحاجة اللي غادي نقول لكم انه ما تبقاوش تعمموا، يعني راه الاراء راه تختلف. هادشي اللي كان الخوت، نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو.